كشف موقع آي 24 الإسرائيلي في مقارنة أجراها عن ميزان القوى العسكرية بين إيران والمملكة العربية السعودية، وذلك عقب الصفقة التي أبرمتها الأخيرة مع الرئيس الأمريكي ترامب في زيارته إلى الرياض الشهر الماضي. وتساءل الموقع عن الغرض من شراء السعودية لسلاح بقيمة 350 مليار دولار، وهي تواجه مقاتلين في اليمن لا طيران لديهم ولا مضادات للطيران ولا يملكون سلاحا ثقيلا باستثناء المدفعية الإيرانية الصنع التي لا تشكل خطرا على سلاح الجو السعودي. وفي مقارنة له لميزان القوى بين إيران والسعودية قال آي 24 إن السعودية ستحصل ضمن الصفقة على 112 دبابة من طراز أبرامز التي تعتبر من أفضل الدبابات في العالم، وهذا العدد يأتي ليعوض عن الدبابات السعودية التي تعرضت للقذائف المضادة للدبابات التي يطلقها الحوثيون والمصنعة في إيران. وأضاف أن هذه الحقيقة مثيرة للقلق لأنها تظهر كيف تحسن طهران من جودة أسلحتها بإجراء التجارب الميدانية أمام السعودية، وهو أمر مثير للقلق العميق لدى الأمريكيين. وسيتلقى سلاح الجو السعودي 48 مروحية عسكرية من طراز تشينو القادرة على نقل 33 جندي و3 مدججين بالسلاح، إضافة إلى أفراد طاقم المروحية، أي بزنة إجمالية تصل إلى 22 طنا. علاوة على ذلك فإن السعودية ستحصل وفق هذه الصفقة على 150 مروحية بلاكه على أن تتم صناعة هذه المروحيات العسكرية على أراضي المملكة العربية السعودية، وهو ما يفتح المجال لفرص عمل جديدة في المملكة، عملا على تنويع مصادر الدخل القومي وعدم الاعتماد على النفط كمصدر وحيد لداخل البلاد. أما سلاح البحرية السعودية وهو أضعف أفرع القوات السعودية، وهو عاجز عن ضرب حصار حول اليمن لمنع الامدادات بالسلاح، فسيحصل على 4 سفن قتالية بحسب الموقع الإسرائيلي. وأضاف أن شراء السعودية لمنظومة من الدفاع الصاروخي يدل على إمكانية أن تكون السعودية تستعد لمواجهة مباشرة مع إيران. فصفقة الأسلحة مع واشنطن تتضمن بطاريات صواريخ من طراز باتريوت جديدة أثبتت كفاءتها في اليمن للمدى القصير والمتوسط. واستحوذت السعودية بحسب آي 24 ضمن الصفقة العملاقة كذلك على منظومة فأد القادرة على التصدي لأي نوع من أنواع الصواريخ بما فيها صواريخ بعيد المدى التي بحوزة إيران.